المفروض لك صديق لك صديق يعني في حياته هنا في حياته ما اتوقع في معاناه من معاناه الله اكبر ولا موقف صاير له من اصدقائك وسويت انت قصيده في حياه صديقك هذا استغفر الله واتوب اليه استرجع الذاكره بس انا بجيبها عندي قصيده الان انا ادري اني صدمتك بالسؤال هذا صح؟ لا والله اني ما اذكر في قصيده انا اذكر في قصيده هي قصيدتين بس وحده كرشتها شرحت فيها خله ما يصلح خذلك واحد غيره الحين تاجر ايه يعني انا باخذ عليها الضريبه هذه 15 ايوه هذه اللي احنا نقول يا سلام وحده لا والله هذا صديق لي ويوم حصل موقف الحين ما قاعد على صداقته حصل موقف دخلوا بيننا وبينه هالمقرد ذولا وحتولا حتي صدقه ايه هذا المشكله بس والله ما تحضرني الحين لكن استرجع الذاكره فيها انا عندي قصيده الان انا في الصداقه ايه انا حاسس فيك فيه فيه لا انا عندي قصيده في الجماعه في الرجل انه ما هو بشيء بلا جماعه حلو جميله يا سلام يعني تنوب عن الفكره حتى استرجع لا انا عندي قصيده حتى فيها هديتك ذهب يا ابو عمر الله يطول عمرك المحزن مليان وما جاء اختياره خلاص يقول العمر خله بين ساعه وساعه يا سلام صادق لا تجهل بهذه ولا تجهل بذي وافضل كنوز العز كنز الجماعه عمر خله بين ساعه وساعه لا تجهل بهذه ولا تجهل بذي وافضل كنوز العز كنز القناعة ولادمي لا شك ممور منهي وأكبر مرض نخاف منها القطاعة والرفقة العليا هي علاجها هي ما تصلح الدنيا بلي جماعة ورجل بلي ربع والله ما هو شيء يا سلام ما تصلح الدنيا بلي جماعة ورجل بلي ربع والله ما هو شيء لو كيل لو قيل كل نجتها من ذراعه ترى الوحيد وحيد يا وضعها السي لابد من يوم تجيه نزاعه وتلوي بهالايام لين ورا لين يعقب في ضميره راعه ويمرج بهالصبور مع شفته الطي لو كان ماله يغني اهل المجاعه ولو كان عزمه يلحق الجايده الني ترى الجماعه ترفعه للرفاعه وترى الجماعه تنفعه ميت وحي وحي, وحي من لا فعل فعل يطول ذراعه ما هو مشيوف على شعته الضي والرفقه الرفقه تراها وداعه من جدنا الاول يجيالنا ذي وحنا لها وبكل فخر وبتاعه وعقب صبي ما تبن ثراب هالفي يا سلام يا سلام صح لسانك يا سلام ام القصيده طلبتها انت انا بخليها شوي لاني انا ودي اسمع من عرفت انا اللي تبي عرفت انا ابي وش عرفت ايه ابو تركي ابو عبد الله ابو عبد الله انا معلق على تركي من امس شو السالفه؟ انا ما علي شغل امس ما انت معنا امس قبل امس قبل امس اي قبل امس قبل امس خلها تمشي خلها لا لا قبل امس معلق على تركي يا اخوي امس حصل له تهكير سنابه افا وجاء اعتذار